بص بقى الشفايف دي بتتحرك ازاي. الله جميله قوي. فقالت لي يا مجدي لما تيجي تشرب سيجاره امسك الزيت في ايدك. فبطل فعلا مجدي. فبعدين ايه اديته ازاز الزيت وقلت له روح للعذراء. فالعذراء وهو داخل في باب من هنا هنا بتقول لي يا مجدي يا مجدي راح جاي لقيته بقى عرقان ووشه كله عرق بقى. فبتقول له يا مجدي قال لها ايوه. قالت له عايز تشرب ما تشربش السجاير يا مجدي. قال لها اه. بص بقى الشفايف دي بتتحرك ازاي. الله حاجه عجيبه قوي. فقالت له يا مجدي لما تيجي تشرب سيجارة امسك الزيت في ايدك. فبطل فعلا مجدي. ابو الباشمهندس ليه اللي عندنا في المكرونة ده قال لي ابونا. قلت له قال لا هات ازازة الزيت دي. لسه كنت هقول له واتس هات عايزين زيت. قال لي لا مش ما رضاش يداني ابدا. ياه عشان هي دي اللي هتخلص. سلام للجمهور. شفت الناس ابتدوا يعملوا ايه؟ يكتبوا بقى الزيت كان بيجي من هنا. شوف يكتبوا بقى هنا كده خططوا ياخدوا حته كويسه قوي كده يا ابونا. كويس انت عملت. بشوف هنا برضه اهو انا ابتدوا ينقروا فيها خالص. وهي 59 يا ابونا؟ معموله من 59 و 89 56 56 يا اوف يا اوف يا ابو ذا الشنب. السلام لك يا مريم يا أم القدوس. السلام لك يا مريم يا بكرمة العروس. السلام لك يا مريم يا تابوت عهد النعمة. السلام لك يا مريم يا صبر على نغمة. السلام لك يا مريم يا جنة راوي فردوس. السلام لك يا مريم آمنت غير محسوب. السلام لك يا مريم يا خليلة سليمة. السلام لك يا مريم يا دواء يمحي تعبان. السلام لك يا مريم يا ذات البكولية. السلام لك يا مريم يا رجاء المسيحية. السلام لك يا مريم يا درع طاهر مبرور. السلام لك يا مريم يا سلمى من الشرور. السلام لك يا مريم يا شفاعة المؤمنين. السلام لك يا مريم يا صلاح للخطيئين. السلام لك يا مريم يا ضياف البرية. السلام لك يا مريم يا طاهرة ونقية. السلام لك يا مريم يا زهرة بأجلتي. السلام لك يا مريم يا عروسة للديان. يا مريم يا دنيا وسمينا. السلام لك يا مريم يا فاضلة وأمينة. السلام لك يا مريم يا قوية في الحروب. السلام لك يا مريم يا كنز الله المرجو. السلام لك يا مريم يا لوح العهد الجاري. السلام لك يا مريم يا معونة لمن يريد. السلام لك يا مريم يا نسل طاهر مغبوط. السلام لك يا مريم يا هيكل نقي مربوط. السلام لك يا مريم يا والدة الإله. السلام لك يا مريم يا لائقة له فعلا. السلام لك يا مريم يا يقود هذه الأسماء. السلام لك يا مريم يا
اسمك في أفواه كل المؤمنين الكل يقولون يا إله العظمى.